عندما دخلت السيدة زينب إلى مجلس يزيد فقال: من هذا؟ من هذا؟ تقول له: أنا أم الشرف، يا الشرف ما عندكم، أنا أم الشرف، يا الشرف ما عندكم، قصصكم ناشفة من الماي، ما يحتاج أصدقكم. أنا أم الشرف، يا الشرف ما عندكم، ما عندكم، قصصكم ناشفة من الماي، ما يحتاج أصد لكم. قبل لا ينذبح الحسين أظن ذبحوا ضماي، أظن ذبحوا ضمايركم. قبل لا ينذبح الحسين أظن ذبحوا ضمايركم. أنا معون اخت عباس، أنا معون اخت عباس المزين شواربكم. حجت حجت وتخالص الديوان، ما مزل فك حلقه مثل عباس، من يختار من يطالب بحقه. اهل البيت كلهم هيك عندهم مرجله وملقه، هيك عند خدمه وزامط بيك عند خدمه، زامط بيك عند.